جهز حقائبك واستعد لرحلة جديدة إلى وجهة فريدة، واصنع فصلا جديدا من المتعة والمغامرة في ألبانيا. تقع ألبانيا الساحرة في جنوب شرق أوروبا على الساحل الأدرياتيكي والبحر الأيوني. ألبانيا وجهة سياحية متزايدة الشعبية بفضل مناظرها الطبيعية الخلابة ومبانيها التاريخية ذات التصميمات المذهلة. عاصمتها تيرانا تحتضن العديد من المساجد والمتاحف التي يغلب على معمارها الطراز العثماني الفريد. شواطئ رملية جميلة وجزر رائعة وجبال شاهقة ووديان خضراء، ولا يزال الكثير في جعبة ألبانيا بلد السحر والخيال.